فاش كندخل كنشوف les sites web وشنو طالبين وهاد المسائل هادو، surtout انني فاش كنتشجع وكنشوف وليدات واحد اخرين اللي عيطوا عليهم، يعني جاوهم des réponses، جاوهم اجوبه يعني من شركات فرنسية وكذا، تنقول بان كاينين الفرص، خصني ن partager le maximum. Donc حتى دابا غادي نحاول ندير واحد الفيديو صغير قبل ما نمشي للدار، voilà كيف ما هكا. Donc غادي نحط لكم هنايا ال screen. Donc هنايا غادي تلقاو بان Leroy Merlin، هذا سميت هاد الشركة هذه Leroy Merlin، عندهم 540 offres. هاد 540 offres كيفاش كتفرق؟ كاينين des postes اللي هما موجودين عندهم هنايا، بحال مثلا غنقولوا commercial، حنقولوا كذا، غنقولوا كذا. ما عدا خلينا نهضروا على commercial. غتقول لي انت هي commercial كاين وانا داير commercial في المغرب، واش نقدر انني ندفع ولا لا؟ تقدر انك تدفع. غتقول لي ولكن قلتي بان راه في فرنسا كاينين les commerciaux وهاد المسائل هذه، يعني كاينين الناس اللي قدوا يديروا هذه الخدمة هذه في فرنسا موجودين، كاينين. ولكن الا كانت هذه الشركة هذه طالبه واحد العدد اللي هو كبير، مثلا طالبين 30 واحد، 40، 50، 60، لحقاش Leroy Merlin راه كاينه في فرنسا كاملة ويمكن كاينين حتى خارج فرنسا، عنديش معلومات بصراحة بزاف على هذه الشركه، ولكن المهم ان فرنسا كاملة موجوده، فين ما مشيتي كتلقاهم. فاش كنكونوا طالبين واحد العدد كبير، كاينين واحد المدن اللي تيكونوا صغارين، ما كيبغيش يمشي ليهم بنادم، ما كيبغيش يديبلاصا ليهم. Donc تما كيحيروا باش انهم يجيبوا الفرنسيين اللي عندهم الاقامة هنايا، او لا غير الناس اللي عندهم هي اقامه، يعني ماشي بالضروري يكون فرنسي. تيقول لك علاش انا مشيت لتمايا وناخذ salaire صغير ونعيش في واحد ال village ولا في واحد المدينة اللي هي صغيرة وكذا، ونبقى نجلس اخويا في باري، نبقى في غين، نبقى في تولوز، نبقى في مارساي، فهمتي، في مدن كبارين ونقلب على les opportunités، احسن لي ما نمشي لتمايا، فهمتي؟ كل واحد وعقلي. Donc هاد les profils هادو انا كنقول لك فاش تكون كتدفع وكتشوف بان le poste ما تيجاوبوكش ولا كذا، عوج للبلايص اللي هما فيهم الفرص قلالين، واخا المدن اللي كيبانوا لك بعادين، المدن حدوديه، فيلاجات، المدن صغارين كذا، المناطق الجبلية اللي كيكون فيهم البرد في الايامات ديال الشتاء وكذا، هنا ما تيصبر لهمش بنادم، فهمتي؟ هادو قوالب ديال انني كيفاش ندير نلقى خدمه، واخا يكون le profil موجود هنا في فرنسا ما كيبغيوش يمشيو يخدموا فيه. انا كنقول لك مثلا commercial هنايا موجودين الناس اللي غيخدموا في هذا ال poste هذا، كاينين بالالاف ولا مئات الالاف، ولكن فاش كتقول له يلا غادي ديبلاصا مثلا لواحد ال village اللي هو صغير، واحد المدينة اللي هي صغيره، ما تيمشيش. Donc انت هذيك الفرصة هي اللي خاصك تمشي ليها، ما تمشيش تقلب في وسط باري وفي وسط مارساي، فيها هاد البشر، فيها هاد بزاف ديال الناس اللي ما عندهمش وراق وهاد المسائل هذه ومستعدين انه يدير اي حاجة باش انه يخدم. Surtout حنا كنعرفوا باري فيها الاكتظاظ، اللي عنده الوراق واللي ما عندوش واللي كيقلب على الفرص، اي واحد تيعرف بان العاصمة فيها الخدمة وفيها كذا تيهجم. Donc انت ما تمشيش للبلاصه اللي فيها الكج، غتهرب للبلايص اللي ما فيهمش قوة البشر. واضحة الامور؟ Donc هذه الشركات ديال Leroy Merlin، le site غنخلي لكم هنايا recrute.leroymerlin.fr، غادي تلقاو 450، 540 offres ديال الخدمه. عندك vendeur، vendeur، vendeur. علاش انا هضرت على les commerciaux؟ لحقاش عندهم بزاف technicien d'entretien et de sécurité، عندهم conseiller de vente، عندهم employé de logistique magasin، autre service client magasin، عندك conseiller de vente، هادي technicien، vendeur، المسائل كذا هادي. رانا ندوزو لموقع واحد اخر، الله يرضي عليكم باش ما نطولوش. وكيف ما قلت لكم، الواحد اللي ما تيفهم شي حاجة او لا ما عرف شي حاجة او لا كيفاش ن postuler ولا كيفاش ندفع ولا هاد المسائل هادي، سولني الله يرضى عليك. وال CV ديالك، modifier ال CV، فاش ندخل l'offre ونقرا l'offre ونشوفو شنو كندير، كنشوف داكشي اللي هو مكتوب. رانا نعطيو واحد l'exemple، رانا نعطيو واحد l'exemple باش تكون الامور واضحه. Vendeur magasin، غادي نجيو لهنايا، كيجيو كيقول لك description de poste، à la recherche، هادي alternance، هادي alternance خرج منها. Employé، تك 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 تك، description ديال le poste هادي، le contexte، votre mission: en assurant une bonne qualité de la PLV, je ne sais pas شنو هي PLV, pour permettre une meilleure attractivité et garantir l'ambiance commerciale du magasin. Donc هنا كيعطيك واحد l'idée، تيقول لك بان دخلي في الكاميرا، ديها معاك، الله يعطيك الدير. En aidant à la préparation des opérations commerciales، à la réalisation ديال هادي affichage des panneaux publicitaires، هادي طنطن. Donc انا شنو كندير؟ انا مثلا commercial ولكن ما عمرني ما قصت les panneaux، ما عمرني ما درتهم، ولكن ماشي شي حاجة اللي هي صعيبه. شنو كنمشي كندير؟ كندير واحد la ligne، وماذا بيا انا ان هاد la ligne هادي ديال هي les tâches اللي هما كيكون طالبهم لك واحد المشغل، كتطلعها هي الفوقانيه، كتجي كتكتب له، عندك تعاود له نفس الجمله، غادي تبان بانك راك غير modifi يتي le CV. L'essentiel انني غادي ندير واحد la phrase بانني راني كنت فايت كندير واحد les tableaux d'affichage عندنا مثلا في الشركه، وكندير مثلا je supervise par exemple، voilà، tableau d'affichage de l'entreprise مرجان. واخا ها هو انت attirer تيه déjà، خديتيه بان هذا السيد هذا راه تيقابل les tableaux d'affichage وكذا، وهذيك اللعيبات اللي تيكونوا تيديروا les promos، تيديروا شنو سميتو، راه كاينين les offres جدادين، راه كاينين كذا، كتكون انت اللي مكلف بهم. انت راه ما عمرك ما درتيهم، ولكن راه ماشي شي حاجة اللي هي صعيبه. كنحط l'offre، الا جاوبوني قالوا لي غدوز l'entretien، directement كنمشي كندخل اليوتيوب، كنقلب، كنقول كيفاش دايرة هاد le poste هادي ديال l'affichage، ديال هاد الشيء ديال les promos وكذا. كنقلب عليها، كنفهمها، كنعرفها، كتولي ديالي، كندير راسي بلا كنخدم فيها. فهمتوا شنو هما les techniques باش انني نقدر انني نعيط، المشغل يعيط عليا؟ هما هادو. donc l'essentiel هو انك تبين جملة ولا جوج من هذا الشيء هذا اللي كاين هنايا، ت modifier le CV ديالك، انك تغير ال CV ديالك وتقادو وتزوقو على حسب المشغل باش انه يقرا داك الشيء اللي هو كيقلب عليه. لحقاش المشغل، انا مثلا فاش كنت في ال RH شنو كندير؟ كنشد le CV directement، مثلا في la comptabilité كنقلب على شي واحد، كنقلب comptabilité fournisseur، compta client، rapprochement، طق طق طق. الا ما لقيتوش داير داك الشيء هذا، تنحط le CV على جنب حتى نعاود نشوف مرة اخرى. donc ما كنجلسش نحمق راسك. donc نتايا باش انك ت attirer l'attention ديالو، شنو هي كندير؟ كندير له داكشي les mots clés اللي هو كيقلب عليهم، كنحطهم ليه. كيقلب على واحد الحاجة فيها les promos، فيها كذا واللعيبات، كن superviser مثلا les rayons، كن superviser كذا، كنحط له داكشي اللي هو باغي بواحد الجملة اللي كتكون différente، ولكن les mots clés تيكونوا واضحين. نتمنى ان يكون وضحت المسائل، نتمنى انكم تكونوا كتسمعوا ليا وتكونوا كتكملوا الفيديو. الله يرحم لكم الوالدين. ندوزو ل site web واحد اخر. غادي نبقاو شوية قرابين من نفس ال domaine تقريبا. غادي نهضروا على ايكيا. ايكيا راه كاينين في البلاد، راكم عارفينها. غادي نديرو هنا rejeter. عندك jobs.ikea.com. غادي تجي لهنايا، غادي تلقى ليا يا سيدي العلام ديال هذا هو اللي كنت عطيتكم منه ذاك النهاريات، وكنت درت منه filtrer. راك غادي تكونوا رادين البال، كنت درت filtrer، درت الماني ودرت apprentissage، هذا التكوين المهني. الناس اللي باغيين التكوين المهني غادي تجي دير بهاد la méthode هادي في هاد le site هذا نيت jobs.ikea.com. غادي تجي وغادي دير هاد الفلتر هذا اللي انا درتو. انا دابا غادي نمسح الفلتر او ما غادي تلقوا لي الفرص. كاين عندي 500 postes، اكثر من 500 postes. واخا actualiser باش نتاكدوا، كاين عندنا 500 postes. donc هنا كتمشي كت filtrer على حساب ال profil ديالك نتايا. هنايا طق طق، ها هي الا بغيتي المدينة وكذا وهذه province، عندك ال région، عندنا المانيا، عندنا كندا، اسبانيا، فرنسا، المكسيك، اللعيبات. الا رديتوا البال كاين المانيا وفرنسا هما اللي طالبين بزاف ديال les profils، المانيا وفرنسا. نتوما فاش تكونوا كتقلبوا، قلبوا على ديك ال temps complet، cliquer على هذه هنايا. اللي كيقلب مثلا على فرنسا غادي تجي لهاد les offres هادو هنا. ننزل لتحت، طق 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 طق، effacer، fermer et appliquer les filtres. كيطلع ليا 174 offres. كنجي هنا عندنا responsable service logistique، عندنا responsable service logistique. رانا ندخلوا نشوفوا هنايا مثلا هذا ال profil هذا شنو كيكونوا طالبين فيه. حنا كنمشيو نيشان تنشوفوا profil شنو مطلوب، ما غاديش نبدا. bon à savoir، تيك تيك تيك، notre équipe au sein ديال هاديك، تك تك تك، ال prime troisième كدا. ها هما les tâches ديالك نتايا شنو هادي: tu planifies، tu organises، tu supervises les flux de marchandises. tu vois، هنايا غادي تجي وغادي دير هاد اللعيبات هادو. غادي دير مثلا organisation، organiser، superviser flux de marchandises. مثلا هذه غادي ديرها في la ligne الاولانية باش غتدفع لهاد l'offre هذا. غادي تجي وتكتب له هاد الجملة هذه: organiser، superviser flux de marchandises، assurer au quotidien l'efficacité de flux entrant et l'inventaire كذا. هذه مثلا غادي دير مثلا gestionnaire de stock، لحقاش هذه كتدخل في الناس اللي هما كيديروا l'inventaire وكذا، les gestionnaires de stock. ها هي remplissage pour un magasin avant l'ouverture. donc انت كتقلب على les mots clés والجمل اللي كنشد بهم le recruteur باش انه كيقول هذا السيد هذا مناسب ليا. ال français حاول انك تطلع le niveau، ما تبقاوش تقولوا ديك حقه moyen وكذا وهذه. ديروا courant وتقاتلوا مع اللغه، ديروا courant، ما تبقاوش ديروا moyen. واخا، هذه نصيحة من عندي، لحقاش كيبغيو الناس اللي كيكون عندهم la communication زوينه، surtout في بحال هاد المحلات هادو، Leroy Merlin اللي عطيتكم قبيلة وايكيا، بجوج بهم كيبغيو الناس اللي كي communiquer و، كيهضروا بلا بلا. واخا تيتلاقى le client كدا هادي طن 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 طن. وما تنساوش بلي راه تيكونوا هاد الناس اللي تيكونوا تيخدموا يعني في les rayons كدا وهادي، تيكونوا كيحسبوا ليهم les commissions ديالهم، يعني على حساب شحال كيبيعوا كدا وهادي. نحاول نوقف حد هنا حيت vraiment ال batterie ديالي خوا. نهضر وكنحس بلا الهضرة كتطلع لي من المعدة ديالي. نتمناو ان من هذا رمضان هذا تدعيو معايا دعوه ديال الخير، الله عز وجل يوفقنا للخير. هذا هو الدعاء اللي كنقول انا، تدعيو معايا فيه والرحمة للوالدين، يوفقني للخير ورحمة للوالدين والاخ ديالي حتى هو، لحقاش عندي اخ واحد في هذه الحياة هذه. والسلام عليكم والله يعاونكم كاملين، تهلاو.